ما عمرني ما بغيت نشارك معكم الطاقة السلبية، ولكن اختي سمحوا لي اليوم راه ما قديتش. ملي فقت اختي الصباح مشيت كنجري لل pharmacien، خديت شي دواء كان خاص. من تما اختي دزت للسوق باش غادي ناخذ معايا شوية الحامض، انا وديت الحلاقم، ولكن اختي جبت كلشي الخضرة اللي خاصني، وفي الاخر نسيت الحامض. العقل ما كاينش الصباح اليوم، من الصباح ما قاده ندير حتى حاجة. رجعت نيشان للدار تكيت، ما فقتش حتى ل3، حتى ل4 عاد نضت، لقيت الدار مرونة. شبعت بكا تبرت، شبعت بكا تبرت. بنتي ما قديتش نطيب ليها حتى حاجة، اتاي ديال الفطور هو اللي بقى فوق الطبلة. صافي ما نكذبش عليكم البنات، انا راه كنشقى وكنتحرك، ربي اللي عالم بيا ما قاداش حتى نتحرك. وقلت ضروري اختي، هاد مرات الوليدات هما اللي كيخليوك تكلفي على راسك، ديري بزاف د الحوايج انت ما قاداش ديريهم، واخا تكون فيك الموت. الا كانوا عندك الوليدات غتنوضي بز منك باش توكل.